شايله فد شي اكبر منك. ابو تشيع بزونه شلون نسوي؟ شايله فد شي اكبر منك. رجعت للبيت على السريع. اليوم سويت هذا التبسي مال باذنجان، اموت عليه، وفاصولية وتمن. واليوم الحجية جايها ابن خالي من السماوة، جايب لها تمر. طبعا عايفة السفرة كلها ومشلبة بهذا التمر. عن السماوة ومسقط راسي، شلون ما حلوة ونعليها. أيون. بعد نخلص سماوة. نخلص سماوة، يقول طرتني سمرة. سعف وكرب ظليت ما بي ثمرة. نوب شلون كان امهات السماوة يفلشن غير حلوات. انا طبخي قد ما طيب، الصلوات على محمد بنتي غطت. اكو مثل اذا طلعت الحيت بنيك زين الحيت. العاب.